السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا الجزء السادس ديال لونتربريز اي سون انفيرونمون. كنا عرفنا شنو هي المقاولة، عرفنا لي زاجون ايكونوميك اللي كيكونوا في علاقة مع المقاولة، شفنا لابروش تراديسيونيل اي لابروش سيستيميك دو لونتربريز، شفنا المميزات ديال هذيك المقاولة شنو باش كتميز، شفنا الأهداف ديالها لي فيناليتي ديالها، شفنا لونتربريز والعلاقه ديالها مع لو سوسيال، وشفنا المحيط ديال لونتربريز اللي هو المحيط لو ميكرو لو ماكرو ولو ميزو، وكنا كلاسيفينا لونتربريز على حساب واحد الكريتير اقتصادي، على حساب واحد الكريتير قانوني اللي هو جوريديك، وايغالمون على حساب واحد الكريتير ديال لا طاي واش كبيره واش صغيره. اوكي دابا غادي نشوفوا لا ستركتور د لونتربريز، يعني هذيك لونتربريز كبيره صغيره شنو كدير النشاط ديالها، شنو كيفاش مبنيه لداخل ديالها، يعني كيفاش كتنظم. داكوغ اول حاجه غنشوفوا هي لا ديفينيسيون دو لا ستركتور، يعني شنو هي لا ستركتور. La structure décrit la façon dont les tâches sont réparties, la manière dont le pouvoir est exercé et les relations entre les divers éléments du système. La structure est représentée par un organigramme. يعني la structure كتوصف لينا الطريقة كيفاش موزعين المهام داخل الشركة، كيفاش كل واحد شنو المهمة ديال كل واحد، وكتبين également طريقة كيفاش هذاك السلطة كتطبق في لونتربريز، شكون اللي كيحكم في الاخر، وكتبين لنا عاوتاني لي ريلاسيون ما بين كاع العناصر اللي كاينين في هذيك لونتربريز سيستم، يعني في النظام ديال لونتربريز. الوغ هاد ستركتور هادي كيفاش كان ممكن نعبروا عليها. لا ستركتور اي ريبريزونتي بار ان اورغانيغرام، داكوغ، واحد الهيكل تنظيمي، باللغه العربيه هيكل تنظيمي، يعني الهيكل اللي كيبين لنا كيفاش منظمه لونتربريز. On représente la structure par l'organigramme. شنو هو هذا l'organigramme نعرفوه؟ C'est un schéma، يعني واحد الرسم ولا un graphique ولا كنقولوا جدول représentant le processus réel de l'exercice du pouvoir، يعني كيمثل لينا كيفاش كيتم عملية تطبيق السلطة، يعني كيفاش كتطبق السلطة، يعني كيبين لنا لا ستركتور. بحال حنا غير عاودنا هاد ديفينيسيون ستركتور عاودنا هنا لا ريبارتيسيون دي تاش، يعني توزيع المهام، اي لي ليان فورميل انتر لي ديفيرون سيرفيس، يعني والعلاقات او الروابط الرسميه، ماشي يعني علاقات بيرسونيل ماشي شخصيه، مي العلاقات الرسميه بين لي ديفيرون سيرفيس، يعني المكونات ديال ديك لونتربريز، لي سيرفيس اللي كاينين فيها، السيرفيس الاداري، سيرفيس كوميرسيال، سيرفيس فينانسيي. داكوغ دونك هذا هو الاورغانيغرام، واحد الرسم او واحد التمثيل كيورينا كيفاش كيتم توزيع ديال المهام، كيفاش كتطبق السلطه داخل واحد لونتربريز. داكوغ وكل ستركتور عندها اورغانيغرام وكلهم غادي نشوفوهم. غادي نشوفوا دابا لي برينسيبو فاكتور دو شوا دون ستركتور، كيفاش انا كشخص غادي نختار واحد ستركتور للشركه ديالي على حساب واحد لي كريتير اللي هما لا تاي دو لونتربريز. اون انتربريز اللي كبيره ماشي هي لونتربريز اللي صغيره، كيفاش غادي ننظم انتربريز اللي كبيره ماشي هي الطريقه اللي غننظم بها واحد لونتربريز اللي يلاه باديه واللي صغيره بزاف. لا تكنولوجي، كيفاش انا كنبرودوي، كيفاش انا كنصنع المنتوجات ديالي، كيفاش انا كنبيعهم، يعني التكنولوجيا انا كنعتمد عليها حتى هي كتدخل في تحديد البنيه ديال المقاوله ديالي. لونفيرونمون، يعني المحيط ديالي كي داير، لا كونكورونس ديالتي كي دايره. لا فورماسيون دي ديريجون، leur degré d'ouverture, leur formation, tradition et religion، يعني الديريجون هو مول الشركه او مول المقاوله، يعني درجه الانفتاح ديالو على الاخرين. لا فورماسيون يعني شنو الدراسه ديالو. لي تراديسيون يعني التقاليد والديانه ديالو، يعني واحد ديريكتور اللي كيكون كيبغي يحكم على الاخرين كي عنده واحد الشخصيه يعني اوتوريتير، يعني السلطه، يعزي عليه السلطه، راه ياخذ واحد ستركتور اللي هو كيتحكم في كل شيء. الا كان شي واحد اللي اوفير راه غيبغي ياخذ الاراء ديال لي كولابوراتور اللي معاه، يعني هذا كريتير مهم في تحديد الستركتور ديال لونتربريز. هما واحد جوج ثلاثة أربعة ديال لي فاكتور وباينين وسهلين. دابا غادي نشوفوا لي تيب دو ليزون انتر لي اورغان دو لونتربريز، يعني هذوك الروابط، انواع الروابط بين الناس اللي كاينين في لونتربريز. يقدروا يكونوا ثلاثه الحوايج. انا كشخص في الخدمه مع واحد الشخص اخر تا هو خدام معايا، ممكن تكون عندي معاه ليزون يعني رابطه ايرارشيك، يعني هيكل، يعني هيكل او هرم، يعني هرم السلطات، يعني كتكون واحد العلاقه كتعتمد على السلطه، ولا واحد العلاقه فونكسيونيل يعني على حسب المهمه ديالته، ولا واحد العلاقه اللي كونساي غير كينصحني. نشوفوا كل وحده ونقراوها ونشرحوها. ليزون hiérarchique، l'autorité d'une personne sur la totalité de l'activité de l'autre personne، يعني l'autorité يعني السلطه ديال واحد الشخص كتكون
كامله، يعني كتحكم الكامل ديال النشاط ديال الشخص الاخر. يعني انا كديريكتور ديالك غنتحكم في داك السوبوردوني اللي تحت مني، غنتحكم ليه في كاع الاكتيفيتي ديالو، غنقول ليه ها خصك دير، ها خصك دير، وها الريزولطا اللي خصك تعطيني. غنعطيه امر انني نكون انا، امر اللي ينفذو غنكون انا اللي مسؤول عليه. كاينين دي ليزون لي فونكسيونيل. يعني اش كتعني فونكسيونيل؟ كتعني لوتوريتي اي ليميتي او دومين دو سبيسياليتي. يعني انا ممكن نكون نحكم عليك حتى نكون في واحد المجال اللي انا عندي فيه دي كومبيتونس، عندي فيه واحد المعرفه، عندي فيه واحد الدرايه. داكوغ؟ يعني انا كواحد الشخص عندي معرفه في المجال ديالك، ممكن نعطيك امر، ممكن نقول لك دير هادي انت تحت مني، ممكن نقول لك دير لي هاد لوفر، دير لي هاد الطرافاي هذا، ولا دير لي هاد الخدمه هادي. داكوغ؟ Conseil, ce sont des spécialistes qui assistent un membre de la hiérarchie dans ses décisions. هادو غير كيعاونوا واحد العضو من اعضاء الهيرارشي، يعني الهرم ديال السلطات، في ديسيزيون ديالو. ماشي كيفرض عليه، ماشي كيفرض عليه يقول لي خصك دير هادي، غير كيعطيه نصيحه. داكوغ؟ دونك هادو هما لي تيب دو ليزون. ممكن انا نكون كنحكم فيك، ممكن انا كنعطيك يعني نصائح غير في المجال اللي انا فيه، او ماشي نصائح، او كنعطيك امر انت غتقبلو حيت غيكون في المجال ديالك، ولا غير كونساي، يعني كنصحك بواحد لا ديسيزيون تاخديتها، نقول لك لا خذ هادي، وما كنعطيكش اوغد، غير كنصحك كونساي. داكوغ؟ دونك هنايا السلطه، هنايا على حسب التخصص ديالي كنحكم فيك، هنايا كنعطيك نصائح. داكوغ؟ دونك هادشي اللي شفنا هنا وهنا غير انتروداكسيون باش نعرفوا لي ستركتور، وباش منين نكونوا كنشرحوا في لي ستركتور الخمسه اللي كاينين يجيونا ساهلين. داكوغ؟ غادي نبداو باول ستركتور، لي تيب دو ستركتور. لا ستركتور هيرارشيك اللي كتعتمد على السلطه. داكوغ؟ غادي نشوفوا لي برينسيپ، كل ستركتور عندها لي برينسيپ ديالها، يعني علاش كترتكز ولا علاش كتعتمد. ياك؟ كل ستركتور عندها لورغانيغرام، وعندها لي زافونتاج وعندها لي زانكونفينيون، كلهم غادي نشوفوهم. دونك لي برينسيپ ديال لا ستركتور هيرارشيك هي l'unité de commandement, la délégation de l'autorité, le principe de la responsabilité. Alors on va commencer avec le premier principe اللي هو l'unité de commandement. يعني وحدة القيادة، يعني اللي كل واحد مسؤول على شخص واحد. يعني le subordonné ne doit recevoir des ordres que d'un seul supérieur. يعني هذاك العامل او اللي خدام عند شي واحد، اللي تحت المسؤولية ديال شي واحد، ما كياخد الامر ولا ما كياخد يعني اشنو خصو يدير غير من عند واحد سوبيريور اللي فوق منه. ما يمكنش انا مثلا كعامل في قسم ديال المبيعات ناخذ واحد الامر من عند واحد ديريكتور اللي ماشي ديالي. بيان سور انا كندير البيع، شكون غيكون مسؤول عليا؟ هو المدير التجاري. ما يمكنش انا المدير التقني يعطيني امر. هادشي اللي كاين في ستركتور هيرارشيك. يعني ما يمكنش واحد اللي ماشي شيف ديالي يعطيني واحد الامر. كل شخص عنده سوبيريور ديالو هو اللي كيعطيه الامر. داكوغ؟ La délégation de l'autorité, يعني تفويض السلطة. يعني le supérieur peut transmettre l'autorité à un subordonné, mais le chef reste responsable du résultat. Donc le chef هو supérieur. يعني اللي supérieur ديالي يقدر يعطيني انا السلطة ندير واحد العمل، ندير واحد المهمة، ولكن لي ريزولطا شكون كيكون مسؤول عليهم؟ لو شيف. واخا انا ما نجحتش فيها، شكون اللي كيكون مسؤول عليها؟ هو لو شيف، لانه هو اللي فوضها ليا. يعني في هذا الستركتور ممكن يكون تفويض سلطه. انا مثلا ديريكتور ديال المبيعات، ياك؟ خاصني نحقق ديال ديريكتور كوميرسيال، خاصني نحقق واحد المبيعات ديال 10000 درهم. انا مثلا فوتها للديريكتور دو فونت، كنقول ليه خصك دير 10000 درهم، المهم انت تكلف بها. مني هذاك ديريكتور دو فونت ما كيديرش ليا 10000 درهم، يعني الديريكتور دو فونت كيكون تحت من الديريكتور الكوميرسيال. مني ما كاينش 10000 درهم، شكون مسؤول على هذه القضيه؟ مسؤول عليها هو الديريكتور كوميرسيال، لانها في الاصل المهمه ديالته هو اللي عطاتو هذه المهمه، هذه الاداره العامه. داكوغ؟ كاين لو برينسيپ دو لا ريسبونسابيلتي، يعني مبدا المسؤوليه. لو سوبوردوني دوا اكومبلير سي تاش et expliquer les résultats non satisfaisants. يعني هذاك اللي الخادم اللي تحت المسؤوليه ديال واحد الشخص اخر خاصو يدوا اكومبلير، يعني خاصو يدير لي تاش ديالو بواحد الطريقه اللي مزيانه، وإلا خرجوا دي ريزولطا اللي غير مرضيه خاصو يفسرها. يعني ماشي غير كنخدم وصافي درت ما درتش، نو، خاصك ضروري دير لوبجيكتيف. الا ما درتيش ولا كانوا دي ريزولطا اللي غير مرغوب فيها، خاصك انت تشرح ليا.
ما بعتش بزاف حيت ما كان لي كليون ما كانوش في هاد الفتره ديال الزمن، ولا حيت كان مشكل في هاد البرودوي. خصني نشرح علاش الريزولطا ما خرجوش هما هادوك. لو ريسبونسابل نانترفيان با او تاش. كنقول لك اش كيدير الريسبونسابل الكوميرسيال، كيقول الريسبونسابل ديال لي فونت كيقول لي خاصك تبيع ليا 20,000 بياسه، وما كيدخلش صافي، كيخليه هو يبيع لك 20,000 بياسه وكيشوف معاه غير الريزولطا. الا كانوا مزيانين راه مزيان، ما كانوش مزيانين خاصو يعطي واحد الشرح علاش ما كانوش مزيانين. داكوغ. دابا غنشوفوا الهيكل التنظيمي او لورغانيغرام ديال هاد الستركتور. دونك كيكون لو ديريكتور جينيرال كيتحكم فيهم بثلاثه بيان سور، الا كانوا ثلاثه يعني هنا كل اونتربريز شحال كيكون فيها من ديريكتور، يعني على حسب شنو كدير. مثلا ديريكتور كوميرسيال يعني المدير التجاري، لو ديريكتور تقني، لو ديريكتور ادمنستراتيف يعني اللي كيتكلف في الامور الاداريه. الوغ هاد الديريكتور كيتحكم فيهم كاملين. مثلا نشوفوا لو ديريكتور تكنيك في من كيتحكم في الديريكتور ديال الدراسات، ديريكتور ايتود، والديريكتور ديال لوزين يعني فين كيصاوبوا لي برودوي. داكوغ. كيما غيكون هذا الديريكتور كوميرسيال حتى هو يكون تحت منه واحد لي ديريكتور اخرين. مثلا ديريكتور كوميرسيال غيكون تحت منه ديريكتور ديال لاشا والديريكتور ديال لا فونت. ديريكتور ادمنستراتيف حتى هو يكون عنده دي سو ديريكتور تحت منه. داكوغ. ولكن كل ديريكتور كيتحكم في اللي مسؤول عليهم. هاد ديريكتور تكنيك غيعطي الامر غير لهذا، وهذا ما غيسمع غير من عند هذا. ما يمكنش ديريكتور ادمنستراتيف يعطي امر للديريكتور ديتود. راه هذا هو لو برينسيپ دونيتي دو كوموندمون، راه هو هذا يعني لو سوبوردوني. مثلا ديريكتور ديتود ما غياخذ الامر غير من عند ديريكتور تكنيك. اوكي. دونك وهكذا دواليك. دونك غتبقى غادا مثلا والديريكتور دوزين حتى هو عنده شاف داتولي 1 كيتحكم فيه وكيتحكم في شاف داتولي 2. ديريكتور ديتود حتى هو يكون عنده تحت منه دي سوبوردوني اخرين. اوكي. ما يمكنش هاد شاف داتولي يدوي مع هاد ديريكتور ادمنستراتيف، ولا ما يمكنش هاد ديريكتور دوزين يدوي مع ديريكتور ادمنستراتيف. خاصاتو شي حاجه كيقولها الديريكتور تكنيك، هذا كيقولها الديريكتور جينيرال وهو كيتكلف. داكوغ. دونك ما يمكنش تكون ريلاسيون ديريكت هنا هكا، لا خاص هاد شاف داتولي يقولها الديريكتور دوزين، ديريكتور دوزين يقولها الديريكتور تكنيك، ديريكتور تكنيك يقولها الديريكتور جينيرال. وحتى الاوامر كتهبط بهذه الطريقه، يعني السلطه الديريكتور كيقولها الديريكتور تكنيك، الديريكتور تكنيك كيقولها له ديريكتور دوزين، وهو كيقولها لي سوبوردوني اللي كاينين تحت منه. هذا ما كيدخلش في ديريكتور دوزين، ما كيدخلش ديريكتور ديتود، وحتى ديريكتور ادمنستراتيف ما كيدخلش فيهم. داكوغ. هنا ادمنستراتيف افيك او ماشي افيك في او. داكوغ. هذه سي اون فوت. دونك دابا غنشوفوا لي زافونتاج. كل ستركتور عندها افونتاج وعندها دي انكونفينيون. غنشوفوا لي زافونتاج ديال هاد لا ستركتور سامبل اي فاسيل يعني سهله. elle favorise la communication. كتحفز تكون واحد لا كومونيكاسيون. داكوغ. ملي كتكون حاجه منظمه واحد كيقولها لواحد راه تكون واحد لا كومونيكاسيون مزيانه، ماشي ما كتخلطش. يعني ماشي هذا خصو يمشي خصو شي حاجه من عند الديريكتور ادمنستراتيف غيمشي عنده غتكون واحد خلط في لا كومونيكاسيون في التواصل. L'autorité et les compétences sont bien définies. يعني السلطة والمهارات ولا القدرات كتكون محددة. كل واحد عارف شنو خصو يدير، كل واحد عارف لمن غيعطي الأوامر، كل واحد عارف من عند من غياخد الأوامر. داكوغ. كاين chaque élément est conscient du résultat qu'on attend de lui. كل واحد عارف شنو خصو يدير وعارف شنو كنتسناو منه. علاش؟ لأن كل ديريكتور كيحدد اللي تحت منه لوبجيكتيف اللي خصهم يديروا. انت خصك دير 10,000 درهم ديال المبيعات، انت خصك دير ليا لاشا ما تفوتش ليا مثلا 5,000 درهم ديال لي زاشا. داكوغ. وصافي كل واحد عارف شنو كنتسناو منه، يعني ما كاينش واحد الخلط. هادو هما لي زافونتاج. كيما عندها افونتاج راه عندها انكونفينيون اللي هما ريسك دو ديفورماسيون دو لوردر دوني. مثلا لو ديريكتور جينيرال غيعطي واحد لوردر، مثلا كيخص هاد الشاف داتوليي غيمشي من ديريكتور جينيرال ديريكتور تكنيك، من ديريكتور تكنيك غيمشي للديريكتور ديزون، ديريكتور دوزين خصو يقولها للشاف داتوليي. يعني راه داك لوغد غادي يقدر ما يوصلش كيما بغاه لو ديريكتور، يعني غيدوز من بزاف ديال الادارات. يعني راه صعيب باش يوصلني انا داك لوغد كما هو، ولا يعني بطريقه. شوف غير الهضره ملي كتقول هضره واحد كينقلها لواحد ما كتنقلش هي هذيك، سواء كيزيدوا عليها سواء كينقصوا منها. داكوغ. وكاينه لا ديفيكولتي دو تروفي دي ريسبونسابل كومبيتون.
داكوغ كاينه صعوبه باش نلقاو واحد المسؤول عنده واحد القدرات واحد المهارات معينه، كتكون صعوبه لان اللي غادي يتكلف ليا يعني بوحدو غيكون مسؤول على واحد لا ديريكسيون، كتكون شويه خص يكون واحد لي كومبيتون يكون ثقه ومسؤول. داكوغ دونك دابا غادي نكونوا سالينا من لا ستركتور هيرارشيك اللي كنعتمدوا فيها على السلطه، وغادي نشوفوا لا دوزيام ستركتور سي لا ستركتور فونكسيونيل. فونكسيونيل يعني على حسب المهمه. فونكسيون سي اون تاش مهمه كنقوم بها. داكوغ نشوفوا لي برينسيپ ديالها. l'introduction de la spécialisation. هنايا ما كتبقاش غير السلطه، كندخلوا حتى spécialisation حتى التخصص. يعني c'est-à-dire le subordonné peut recevoir des ordres de plusieurs responsables. Ces derniers peuvent s'intervenir dans le cadre de leurs compétences. يعني كتكون فيها l'absence d'unité de commandement اللي كاينه هنا. دونك هنا قلنا l'unité de commandement يعني كل subordonné كياخذ الامر غير من عند لي سوبيريور ديالو. هنايا لا كاين هنا absence، يعني le subordonné peut recevoir les ordres de plusieurs chefs dans le domaine de leurs compétences. وهنا كاينه لا ديليغاسيون دو بوفوار ا دي ريسبونسابل فونكسيونيل. هادي راه بحال اللي كاينه في الاخرى اللي كنا شفنا ديال الهيرارشيك. نبدا من الاول. دونك لانتروداكسيون دو سبيسياليزاسيون هادي راه غير هنا كنشرحوها، هادو بحال الشرح ديال لانتروداكسيون دو لا سبيسياليزاسيون. c'est-à-dire le subordonné peut recevoir des ordres de plusieurs responsables. الا كنا هنايا في هاد لورغانيغرام قلنا ان الديريكتور ديتود كياخذ لوردر غير من عند ديريكتور تكنيك، هنا في لا ستركتور فونكسيونيل راه الديريكتور ديتود يقدر ياخذ حتى لوردر من عند ديريكتور ادمينستراتيف، ولكن ديريكتور ادمينستراتيف عفوا، ولكن راه خاصو ياخذها. يعني هاد الديريكتور ادمينستراتيف ما يمكنش يقول لي شي حاجه اللي ما عندوش فيها دخل، شي حاجه اللي كتخص ديريكسيون ادمينستراتيف. داكوغ كاين عاوتاني لا voilà. Ces derniers peuvent s'intervenir dans le cadre de leurs compétences. يعني هادو ما يقدروا يدخلوا الا كانت شي حاجه اللي كيعرفوا ليها لي في مثلا انا ديريكتور دو فونت ياك. الا قلنا في لا ستركتور هيرارشيك ملي غنبغي شي وثيقه مثلا خصني نقول هاد الديريكتور كوميرسيال، ولكن الا كنا ستركتور فونكسيونيل انا في ديريكتور دو فونت ممكن نطلبها ديريكتومون من ديريكتور ادمينستراتيف، نقول لي عطيني عافاك الورقه الفلانيه. داكوغ دونك هنا ما كتكونش ان كل سوبوردوني عنده واحد الشاف كيتحكم فيه، سوبوردوني عنده بليزيور شاف يقدروا يتحكموا فيه. داكوغ هي هذه l'absence de l'unité de commandement. يعني le subordonné peut recevoir les ordres de plusieurs chefs dans le domaine de leurs compétences. ou la délégation du pouvoir à des responsables fonctionnels. شنو قلنا la délégation يعني انني كنعطي واحد المهمه كنفوضها لشخص اخر. يعني le supérieur peut transmettre l'autorité à un subordonné et peut s'intervenir lorsque des problèmes sont posés. في la structure hiérarchique هنايا قلنا le responsable n'intervient pas او تاش، يعني ما يمكنش يدخلك في لاطاش. كنعطيك لاطاش كنقول لك سير هاد المهمه ديرها وكتجيني انت تعطيني غير الريزولطا، ولكن هنا لو ريسبونسابل كيفوض لك واحد المهمه ياك يقول لك هاك قوم بهاد المهمه، وإلا شافك انت عندك شي مشكل كيتدخل باش يحلها معاك سور بلاص، ماشي كيتسناك تدير الريزولطا. داكوغ هذا هو الفرق ما بين الفونكسيونيل وما بين الهيرارشيك. بون الفرق الاساسي هو ان هنا لابسونس لينيتي دو كوموندمون، يعني انا كسوبوردوني كعامل ممكن تلقى الامر من عند مجموعه ديال المدراء. داكوغ نشوفوا لا ستركتور ديالها. دونك هنا خدينا مثال ديال شيف داتولي، يعني واحد مسؤول على واحد الورشه اللي كيصنعوا فيها شي حوايج. داكوغ برودوي ولا ملابس ولا اي حاجه كانت. دونك شيف داتولي كيتحكم في سبيسياليتي انتروتيان، يعني اللي كيديروا الصيانه، كيتحكم ليا في لا سبيسياليتي دي ميثود اللي كيشوفوا لي ميثود باش غادي نصنعوا، وكيتحكم ليا في سبيسياليتي دو كاليتي. داكوغ هذا كيتحكم فيهم كاملين. ولكن هاد سبيسياليتي انتروتيان او سبيسياليتي ميثود سبيسياليتي كاليتي كلهم عندهم الحق انهم يتحكموا في هاد لي دو زوفريي اللي كاينين لتحت. يعني ماشي لوفريي ان كيتحكم في غير سبيسياليتي انتروتيان ولا كيتحكم في غير سبيسياليتي ميثود، لا، هاد العامل واحد وجوج كيتلقى اوامر من عند سبيسياليتي دونتروتيان، من عند هذا من عند هذا. يعني انا كاوفريي غنتلقى الاوامر من عند بلوزيور سبيسياليست اللي كيدخلوا غير في المجال ديالهم. مثلا انا اوفريي ان كنخدم، كيجي عندي سبيسياليتي ديال لونتروتيان ديال الصيانه، كيقول لي انني في لا دات فلانيه غادي خصنا نديروا الصيانه لهاد لا ماشين.
الميثود كيجي عندك يقول لي فوالا خصك دير هاد البياسه بلاصه هاد البياسه. لا كاليتي كيجي عندك يقول لي لا ما هادي ماشي كاليتي ولا خصك تزيد هنا ولا خصك تنقص هنا. داكوغ. كما بالنسبه هو الشغل بالنسبه لوفريي دو نفس الحاجه بالنسبه لي، يعني حتى هو كيتلقى اوامر من عند كاع لي سبيسياليست. داكوغ. هنا ماشي كل اوفريي عنده واحد الواحد كيتحكم فيه، لا كيتلقى اوامر من عند كاع المدراء اللي فوق منه. داكوغ. دونك هذه هي لابسونس دو لونيتي دو كوموندمون، يعني ماشي وحده القياده، يعني ما كاينش وحده القياده، انا كنتلقى امر من عند مجموعه ديال المدراء. بيان سور حتى هاد لا ستركتور عندها افونتاج وعندها انكونفينيون غادي نشوفوهم دابا. Donc, les avantages, les spécialistes résolvent la complexité des problèmes de gestion. يعني أنا كسبيسياليست d'entretien ممكن هاد لوفري هذا ملي تخصو شي حاجه ما كانش هذا ما كانش ديسپونيبل ما كانش موجود، ممكن يجي عندي انا يسولني نقدر نفيدو. يعني كتكون واحد لا جيستيون سريعه، انا عندي ديريكتور واحد خصني نبقى نتسنى حتى يجيو نسولو، ولكن لا عندي مجموعه ديال لي ديريكتور ممكن اي واحد فيهم يقدر يقضي معايا الغرض. داكوغ. واخا ماشي ولكن راح تجوجهم سبيسياليست في داك المجال ديال لا برودكسيون. داكوغ. فوالا غنشوفوا دابا لي انكونفينيون. لو ريسك دو كونفلي انتر لي سبيسياليست، يعني يقدر يوقعوا مشاكل هنا. مثلا هاد سبيسياليست ميثود يقول ليه لا، سبيسياليست ديال الميثود يقول ليه لا انا بغيت نقول ليه هادي، هذا يقول ليه لا انا بغيت حاجه، يقدروا يوقعوا مشاكل بينات هاد لي سبيسياليست. داكوغ. مثلا نقول ليه لا انا نقول لك هذا الامر، هذا يقول ليه مثلا اونتروتيان يقول ليه لا ماشين باش تكون زعما سهله في الاستعمال خاص تكون بواحد اللون مثلا ما يكشتش الوسخ، يعني يكون واحد اللون لي غري. هذا الميثود يقول ليه لا اللون الغري ماشي هو هذاك حنا ما بغيناش. الكاليتي حتى هو غيدخل بواحد الارغيومون ديالو خاص، يعني يقدروا يوقعوا مشاكل بيناتهم. كاينه لا ديلوسيون دي ريسبونسابيلتي، يعني تهرب من المسؤوليه. تقدر هاد سبيسياليتي اونتروتيان هاد الاوفري مثلا دار واحد الخدمه ما خرجتش مزيانه ما غنعرفوش، يقدر سبيسياليست اونتروتيان يقول لهم لا ماشي انا اللي قلت ليه، راه الاخر اللي قال، ولا ماشي هذه لاطاش ديالتي، راه كان خاص هذا الميثود يقولها ليه. يعني الا وقعت شي مشكله ولا مثلا شي بوردو هاد العامل ما لقاش عند من ياخذ الامر، كل واحد غيتهرب، واحد شي غيلوح على شي. داكوغ. دونك هنا كتكون اون ديلوسيون دي ريسبونسابيلتي بيسكو ما كاينش ديريكتور واحد كيتحكم فيا. انا مثلا عندي واحد المدير اللي كيتحكم فيا، الا داكشي اللي عطاني ما كانش هو هذاك راه هو اللي غيتحمل المسؤوليه. ولكن هنا فين من غنسبيوها، واش غنسبيوها في هذا ولا في هذا ولا في هذا. داكوغ. هذا شرح مبسط. غادي نشوفوا دابا لا troisième structure, c'est la structure fonctionnelle avec relation hiérarchique. ستافان دلاين كنسميوها ايغالمون، يعني واحد ستركتور ما بيناتهم بجوج، ما بينات الهيرارشيك وما بين الفونكسيونيل. يعني كتجمع الصفات ديال الفونكسيونيل وكتجمع الصفات او المميزات ديال الهيرارشيك. داكوغ. كنسميوها ايغالمون ستافان دلاين. لي برينسيپ ديالها لونيتي دو كوموندمون. لونيتي دو كوموندمون كنا شفناها في لا ستركتور هيرارشيك. نشوفوا هنا شنو كتعني. لو بوفوار appartient à des chefs hiérarchiques، يعني السلطه كيمتلكوها لي شيف هيرارشيك، يعني كل شيف كيحكم في اللي تحت منه. كنسميوهم لي زوبيراسيونيل، كيكونوا يعني كينفذوا، هما اللي كينفذوا كيعطيو القرارات. لا سبيسياليزاسيون اي لو فيت دي ريسبونسابل كي كونساي مي كي نو ديسيد با، يعني بالاضافه الى هذاك الشيف اللي كيتحكم في السوبوردوني ديالو، كاينين واحد الاشخاص اللي كنسميوهم ليتا ماجور، ياك هما اللي كيعطيو نصائح لهذوك لي شيف هيرارشيك. داكوغ. بحال هنا فين كتكون لا سبيسياليزاسيون، يعني الشيف ماشي غير كيامروا اللي فوق منه، ولكن هو كياخذ واحد النصيحه من عند واحد الشخص اللي يعني شخص اخر كنسميوه ايتا ماجور. هادو فونكسيونير اوبيراسيونيل، هادو كنقول لهم اوبيراسيونيل وهادو فونكسيونير، يعني هادو كينفذوا، هادو غير كيعطيو واحد لو سيبور باش كيعاونوا هاد لي شيف هيرارشيك ياخذوا واحد القرار. نشوفوا شنو كتعني ايتا ماجور. يقدروا يعطيوها بزاف كوم ديفينيسيون. C'est l'ensemble des collaborateurs et des conseillers les plus proches d'un chef que ce dernier tient en compte leurs recommandations. يعني مجموعة ديال المساهمين لي كونسيي، يعني اللي كيقدموا النصح او النصيحة لي بروش لي بلو بروش كيكونوا قراب من واحد لو شيف que ce dernier tient en compte leurs recommandations. يعني هاد لو شيف هذا راه كياخذ واحد الامر من عند ديريكتور ديالو، هنا فين كتجي لا لونيتي دو كوموندمون، ولكن او ميم طون كياخذ اون كونسيديراسيون لي ريكومونداسيون اللي كيعطيوه ليتا ماجور، توجيهات ونصائح. غادي نشوفوا لا ستركتور باش نفهموا مزيان. دونك الديريكتور جينيرال كيتحكم في لو ديريكتور فينانسيي وفي لو ديريكتور كوميرسيال، كيتحكم également في لو سيرفيس فونت و سيرفيس achat.
سيرفيس فونت كيتحكم في شاف ماغازان وفي شاف ماغازان 2. وهنا كاين 20 اوفريي كيتحكم فيهم شاف ديال ماغازان 1. وكاينين هنا 10 ديال لي زوفريي كيتحكم فيهم شاف دو ماغازان 2. يعني هاد شاف دو ماغازان ما يمكنش ياخذ امر من عند سيرفيس اشا. يعني كل واحد كي ديبون، يعني كي تحسب على الديريكتور اللي فوق منه. هذه هي الهيرارشي. ولكن في كتجي لا سبيسياليزاسيون هنا ليتا ماجور هما واحد الناس اللي كيقدموا النصح ولي ريكومونداسيون لي ديريكتور كيقدمها الديريكتور جينيرال. هنا ماشي شخص واحد، يقدر يكون مثلا شخص كيقدمها الديريكتور جينيرال، شخص مسؤول على الديريكتور فينانسي وكوميرسيال، شخص مسؤول على لي سيرفيس، شخص مسؤول على لي شيف. دونك كل واحد علاش مسؤول. داكوغ. دونك هادو كيقدموا لهم دي ريكومونداسيون. مثلا الديريكتور كوميرسيال خدا واحد الامر ديال لي مثلا انه يبيع واحد تريكو في واحد مونطو مثلا في واحد المنطقه معينه. المونطو مثلا كيدير 300 درهم، هو غادي يقرر انه يبيعو في المغازان واحد، يعني اللي كاينه في واحد الحي شعبي. غيجي هاد ليطا ماجور يقول ليه راه واخا هكاك 300 درهم واحد المونطون اللي شويه كبير اللي يقدر الناس في الحي الشعبي ما يعجبهمش. ماشي يقول ليه لا خصك ديرها هنا في الحي الراقي، لا، غير كينصحو. كيقول ليه انا شنو بان ليا. يقدروا يتفقوا بجوج ويدويو ويقولوا داكوغ راه غنديروها فيهم جوج. المونطون ديال 300 درهم يقدر يتمشى في الحي الراقي ويقدر يتمشى في المغازان اللي في الحي الشعبي. داكوغ. دونك هذا هما الغول ديال ليتا ماجور اللي هما كيتسماو هنا فين كتجي لا سبيسياليزاسيون، لانهم كيدخلوا مع لي ديريكتور، كيدخلوا معاهم في القرارات وغير كينصحوهم، ماشي كيامروهم. حيت ما يمكنش ايتا ماجور يجي امر ليا ديريكتور، لا، غير كيقدم لي واحد النصح باش هو يساعدو ياخذ واحد القرار اللي من بعد كيعطيه لهاد لي سيرفيس. داكوغ. Donc voilà, هذه هي l'organigramme ديال la structure hiérarchico-fonctionnelle ou la hiérarchique fonctionnelle avec des relations hiérarchiques ou la staff and line. غنشوفوا دابا les avantages ou les inconvénients ديالها. Donc les avantages, le respect du principe de l'unicité de commandement. ملي كنقولوا هاد يعني اننا كنحترموا مبدا ديال وحده القياده، راه بحال كنذكروا جميع المميزات اللي فيها. شنو هو؟ اي ان كل شخص عنده واحد ديريكتور معين، ما كيكونش عاوتاني واحد الخلط ما بين لي تاش. انا عارف شنو خاصني ندير حيت الديريكتور ديالي هو اللي كيقول ليا. وبيان سور لوتوريتي اي بيان ديفيني، يعني السلطه محدده، كل واحد عارف شكون غادي يامر وكل واحد عارف عند من غياخذ الامر. داكوغ. Les inconvénients, le risque de conflit entre les fonctionnaires et les opérationnels. يعني ممكن يوقع لي مشكل ما بين هاد l'unité de commandement وما بين هاد ليتا ماجور. يعني ممكن يوقع لي مشكل، هاد ليتا ماجور قال ليه مثلا لا انا كيبان لي انك تبيعو في هاد المغازان، هذا يقول ليه لا انا والو باغي نبيعو هنا، يقدر يوقع مشكل بيناتهم. داكوغ. également c'est un fonctionnement coûteux. باش انني انا نخدم ديريكتور كوميرسيال ونخدم ايتا ماجور، راه غتقام عليا واحد اليد العامله تقام عليا غاليه بزاف. داكوغ. دونك هادو هما لي انكونفينيون. فوالا كيتعطاو بزاف في الامتحانات، يعني حاولوا تحفظوهم. دابا غنشوفوا واحد لي ستركتور اخرين. هاد لي ستركتور اخرين هادو على حسب الشركه واش كبيره واش صغيره، على حسب لي برودوي اللي كدير. اوكي. دونك هادي ستركتور ماتريسيال. لا ستركتور ماتريسيال لي برينسيپ ديالها il repose sur، يعني كتعتمد او لا تقوم على des unités de fonctionnelles ou des unités divisionnelles. نشوفوا شنو كتعني كل وحده. Donc les unités fonctionnelles, elles disposent du matériel, du personnel et qui sont au service des unités divisionnelles. Donc عندهم الماتيريال وعندهم اليد العامله وكيخدموا مع لي زونيتي ديفيزيونيل. هادو عمال وماتيريال، هادو بحال حنا يعني كنحصروهم غير في العمل وفي اليد العامله، ياك. لمن كيقدموها لي ديفيزيون. دونك دي زونيتي ديفيزيونيل elles s'intéressent à la réalisation d'une tâche déterminée. هادو كيكون عندهم واحد الهدف معين. هادو راه كيعطيو الخدمه، كيعطيو مثلا يد العامله، كيفرقوا كل عامل فين غيكون، ولكن هادو كيخدموا على واحد لوبجيكتيف او على واحد المهمه معينه، سواء واحد البروجي، سواء كنكلفوهم يديروا واحد البروجي، واحد المشروع معين، سواء واحد لاكتيفيتي معينه، سواء انهم ينتجوا ولا يتكلفوا بواحد البرودوي معين en faisant appel à des unités fonctionnelles، يعني بالمساعده ديال هاد لي زونيتي فونكسيونيل. نشوفوا لورغانيغرام ديالهم باش نفهموا مزيان.
دونك هادو هما لي زونيتي فونكسيونيل. هادو هما اللي كيكون عندهم الماتيريال، كيكون عندهم بيرسونيل. مثلا لو سيرفيس تكنيك كيكون عنده الماتيريال ديال تقني، لو سيرفيس اشا كيكون عندهم بيرسونيل مفورمي في الاشا، لو سيرفيس فينانسيي كيكون عندهم بيرسونيل عنده درايه بالمجال المالي. داكوغ، هادو هما لي زونيتي ديفيزيونيل، شيف برودوي 1 شيف برودوي 2. دونك نشوفوا لورغانيغرام ونعطيو مثال. دونك لا ديريكسيون جينيرال كتحكم لنا في السيرفيس تكنيك، في سيرفيس اشا، في سيرفيس فينانسي، و ايغالمون في هاد لي شيف دو برودوي. يعني حيت هذه الديريكسيون جينيرال كتحكم فيهم كاملين. ولكن شيف برودوي مثلا هنا كيصاوبوا لينا دانون وهنا كيصاوبوا الحليب. هذا باش يصاوب لي دانون، شكون اللي غادي يعطيه السيرفيس، شكون اللي غادي يقدم ليه خدمات تقنيه، سيرفيس تكنيك غيخدم معاه. هذا باش شكون اللي غيبيع ليه، سيرفيس. شكون اللي غيشري ليه الماده الاوليه، سيرفيس اشا. شكون اللي غيشوف ليه لي فون مونيتير اللي خاصهم، يعني المال وكيفاش الفلوس بشحال غيتقام عليهم، هو سيرفيس فينانسي. هاد شيفت برودوي 2 حتى هو اللي كيصاوب الحليب، مع من غيخدم الا بغى يصاوب الحليب، مع سيرفيس تكنيك، مع سيرفيس اشا، ومع سيرفيس فينانسي. يعني هنا هذا سيرفيس تكنيك كيخدم مع شيف برودوي 1 وكيخدم مع شيف برودوي 2، سيرفيس اشا كيخدم مع شيف برودوي 1 وشيف برودوي 2، ونفس الحاجه بالنسبه للسيرفيس فينانسي. يعني هادو اللي كي عندهم الماتيريال وعندهم يد العامله كيخدموا مع هاد لي ديفيزيون. هنا يقدر يكون برودوي، هنا يقدر يكون بروجي، ولا تقدر تكون اكتيفيتي عاوت على حساب شنو الشركه كدير. داكوغ، حتى هاد لا ستركتور عندها افونتاج وعندها انكونفينيون. شوفوا شنو هما لي افونتاج. elle favorise la concurrence entre les chefs de projet ولا دو برودوي. يعني هاد لي شيف دو برودوي ولا بروجي كيتنافسوا فيما بيناتهم. ملي كتكون المنافسه يعني راه كل واحد كيبغي يكون احسن من الاخر، وكتكون واحد المردوديه اللي كبيره. يعني هاد الشيف برودوي غيكون ديما يبغي انه يحقق مبيعات كثيره في دانون، وهذا غيبغي يحقق مبيعات كثيره في الحليب، راه غيتنافسوا، وهكا غتكبر ليا الشركه ديالتي انا ملي غيكونوا هما كيطمحوا للحاجات اللي مزيانين. Donc, après qu'il y ait les inconvénients, le personnel trouve souvent des ambiguïtés. Ambiguïté, يعني كيلقى واحد المشاكل. Car cette structure ne précise pas clairement de qui doit dépendre. يعني حيت ما كتعرفش exactement انت لمن كتنتمي ولا مع من غادي تخدم. يعني مثلا العمال اللي كاين في سيرفيس تكنيك ما حيتهم يخدموا مع شيف برودوي 1، ما حيتهم يخدموا مع شيف برودوي 2، ونفس الحاجه بالنسبه للشيف اشا. هنا غير عطينا ان مثال كاين برودوي 1 برودوي 2، يقدر يكونوا حتى 5 برودوي ولا 6 برودوي. باش ان سيرفيس واحد يخدم معاهم كاملين غتكون واحد الصعوبه، واحد المشاكل. داكوغ، دابا غنشوفوا اخر ستركتور اللي هي لا ستركتور ديفيزيونيل. البرانسيب ديالها elle repose sur des divisions كنا شفناها هنايا ياك، يعني produit 1 produit 2 produit 3. donc elle repose sur des divisions donnant lieu à des sous-systèmes. يعني كي هذوك لي ديفيزيون كيخلقوا لنا واحد سو سيستيم، واحد بحال شركه صغيره تحت منهم. كل ديفيزيون عندها واحد بحال شركه صغيره تحت منها، اولا مقاوله صغيره تحت منها، واحد ستركتور تحت منها. دونك هاد لي ديفيزيون كوريسبون يعني سوا او برودوي فابريكي، يعني على حسب البرودوي اللي كان حنا باغيين ننتجو، ولا سوا او كاتيجوري دي كليون، يعني النوع ديال لي كليون، ولا وزون جيوغرافيك يعني المواقع الجغرافيه. يعني كل ديفيزيون كتخصص في حاجه. مثلا ديفيزيون الاولى يعني سولون لي برودوي، يعني ديفيزيون الاولى كتكلف مثلا بدانون، ديفيزيون الثانيه بالحليب، ديفيزيون الثانيه بالزبده، ديفيزيون الثالثه مثلا بون لا كريم فريش. ولكن كل وحده كتخدم مع اداره خاصه بها ياك. الا مثلا سوا او كاتيجوري دي كليون، يعني هادو كتخدم مع لي وحده كتخدم مع لي كليون اللي كاينين في المغرب، وحده كتخدم مع لي كليون اللي كاينين خارج المغرب، وحده كتخدم مع لي كليون اللي كبار، وحده كتخدم مع لي كليون اللي صغار. داكوغ، ولا وحده سولون لي زون جيوغرافيك. لي زون جيوغرافيك مثلا وحده كتخدم في كازا، وحده كتخدم مع فاس، وحده كتخدم مع مدينه اخرى. داكوغ، دونك هادو هما هذا هو البرانسيپ ديال ستركتور ديفيزيونيل. يعني اون ديفيز هذوك لي برودوي اللي مثلا اونتربريز كدير 5 ديال لي برودوي كنقسموهم ياك، برودوي 1 برودوي 2 برودوي 3، وكل برودوي كتخدم معاه واحد ستركتور خاصه به. ماشي هنايا بحال هنا شفنا ان برودوي 1 ميم سيرفيس كيخدم معاهم كاملين، مع البرودوي 1 مع البرودوي 2 مع البرودوي 3. ولكن ملي غنشوفوا لا ستركتور ديفيزيونيل غنلقاو ان كل برودوي عنده واحد السيرفيس كيخدموا معاه. غنشوفوا لورغانيغرام ديالهم. لا ديريكسيون جينيرال كتحكم في البرودوي A، في البرودوي B، في البرودوي C ياك. لو برودوي A
عنده ديريكتور فونت، عنده ديريكتور achat، عنده ديريكتور تكنيك. الديريكتور تكنيك عنده usine A usine B مسؤول عليه. هذه بحال لا ستركتور هيرارشيك شويه، ولكن على بحال بزاف ديال لي ستركتور، بزاف ديال لي ستركتور هيرارشيك. داكوغ، راه حتى البرودوي بي هو عنده ديريكتور فونت، ديريكتور achat، ديريكتور تكنيك. ونفس الحاجه بالنسبه لو برودوي سي، يعني كل برودوي كيخدم معاه واحد الاداره ديالته. هنا كما قلنا ماشي غيكون غير برودوي، يقدر يكون كليون ا، كليون بي، كليون سي. هادو مثلا لي غرو كليون، هنا لي موين كليون، هنا لي بيتي كليون. كلهم كنديروا لهم اداره ديالهم، اللي كيمسؤول لي على لا فونت، اللي مسؤول لي على لاشا، اللي مسؤول على الامور التقنيه. داكوغ. فوالا، هذه هي ستركتور ولا لورغانيغرام ديال لا ستركتور ديفيزيونيل. حتى هي عندها افونتاج وعندها انكونفينيون، غادي نشوفوهم دابا. لي افونتاج: on peut supprimer ou ajouter une division sans perturber l'ensemble de l'entreprise. يعني الا جينا وحيدنا هاد البرودوي سي ما بقيناش كنديروه، البرودوي او البرودوي بي ما غيتاثروش، لان كل واحد عنده داكشي ديالو خدام، عندهم لي سيرفيس اللي خدامين معاهم. الا مثلا زدنا واحد البرودوي سي حتى هو غنديروا ليه واحد الاداره ديالو غتكلف به، يعني هادو ما عندهمش علاقه مع بعضياتهم. داكوغ، ما كيخدموش مع لي ميم سيرفيس. كاين عاوتاني في لي زانكونفينيون ستركتور تري كوتوز، يعني باش ندير انا واحد هنايا ندير ستركتور، هنا ندير ستركتور، هنا ندير ستركتور، راه غيخصني فلوس بزاف انا كديريكسيون جينيرال. وكاين عاوتاني لي كومبيتونس تكنيك، يعني المهارات او القدرات التقنيه sont difficilement transmissibles d'une division à l'autre à une autre. يعني صعيبه باش نقلوا لي كومبيتونس من واحد ديفيزيون لواحده اخرى. يعني انا كديريكسيون جينيرال باش نخدم مع ا و بي و سي غنعطي هذا واحد الامر، خصو هذا يوصلوا لهذا، هذا يوصلوا لهذا، يعني راه صعيبه على الاداره العامه انها تجيري هادشي كامل. داكوغ، هادو هما لي زانكونفينيون ديالها. دونك هكا غادي نكونوا سالينا لي ستركتور ياك كاملين، شناهم 5 هما بهم. غادي نعاودوهم من الاول باش يعني شرح بسيط لكل وحده فيهم. كاينه لا ستركتور هيرارشيك، يعني كنعتمدوا على السلطه، كل سوبوردوني عنده واحد الشيف ديالو. داكوغ. كاينه لا ستركتور فونكسيونيل، يعني ممكن انا كسوبوردوني نتلقى الامر من عند بزاف ديال لي ديريكتور. كاينه لا ستركتور فونكسيونيل افيك ريلاسيون هيرارشيك، يعني فيها المميزات من لا ستركتور هيرارشيك وفيها مميزات من لا ستركتور فونكسيونيل. يعني هنا كاينه ليرارشي، ان كل واحد مسؤول على واحد، ولكن كاينين وحدين اللي كيدخلوا حتى هما كيعطيو دي كونساي اللي هما ليتا ماجور. كاينه لا ستركتور ماتريسيال، لان شاك ديفيزيون كتخدم مع واحد اليونيتي فونكسيونيل. يعني انا سيرفيس تكنيك كنخدم مع برودوي 1 برودوي 2، سيرفيس اشا تا هو نفس الحاجه. داكوغ. وكاينه لا ستركتور ديفيزيونيل، يعني كل ديفيزيون كل قسم كيخدم مع واحد الاداره خاصه ديالته. داكوغ. دونك هنا غادي نكونوا سالينا لي ستركتور. ان شاء الله غادي نتلاقاو في الفيديو القادم باش نشوفوا اخر حاجه في هذا لو موديول اللي هي لي فونكسيون دو لونتربريز. ومن هنا لتما كنتمنى لكم حظ موفق، ونتمنى يكون عجبكم الفيديو، والى اللقاء ان شاء الله.